لاحظتيو التونيه في الراس، التونيه في الوجه، التونيه في الجسم، هاد المشاكل ديال اللي كان هادو كلهم تيمكننا نضبطوهم لاحظتيو بطرق ميسره مبسطه بدون تعقيدات. واحسن ماده ضد الالتهاب هي ساعه النحل، واحسن ماده ضد الالتهاب اللي تنعالجوا بها هذا النوع من المشاكل 90% التغذيه الماء البصل، الماء والبصل، الماء والبصل، وعطى نتائج كبيره جدا. شراب لذا خصنا نتعلموا نقيو جسمنا من كل ما هو سيء ونخلوا كل ما هو منقي ضد الالتهاب، غادي نرفعوا من المناعه ديالنا. لاحظنا كثير الناس عندهم مشاكل الاذن، تعفنات والماء في الاذن، وكثير من الاكزيمات اللي تيكونوا في الاذن والناس تيوحلوا. فاش لقينا واحد الماده تسمى البصله. تناخذوا قشره ديال البصله، تنقطعوا البصله، تنحيدوا الغلاف الاول اليابس، الثاني الثالث، وتناخذوا قشره منها تنشويها من برا، تنديرها فوق الاذن. اللصق اللي تيخرج من الاذن غريب جدا. ثم الى الطبل ما متقوش، خصنا نشوفوا الطبيب، تنقطروا زيت الزيتون فيها الثومه، ثومه مرقده بالزيتون، تنقطروها مزيان للكزيمه، مزيان للوتيت، مزيان للتعفنات، وتنقرصوا بالنحل في هذه الاماكن. هذه الاذن مزيان، تنقرصوا هذه الاماكن، هذه لاحظتيوها، هذه الاماكن، وتنقرصوا اللور تاع الاذن. عطاتنا نتائج جد مهمه بزاف. هذه الاذن تيمكننا نعالجوها بهذا الاسلوب دون تعقيدات. اش لاحظنا الناس اللي تياخذوا البخار ديال اليازير، بخار، تنغليو الماء، تنديروا اليازير بخار، وحنا تنشموا البخار ديال اليازير، وهاد القنوات تتحل، تتولي اوكسيجيني. اذا هاد الحيويه والحركيه اللي كاينه هنايا تتحس ان الاذن تتنفس وتترتاح. بالاضافه الى النحل اللي شفنا، بالاضافه الى ساعه النحل تيمكننا نحققوا نتائج كبيره بزاف. هنا فين تنقولوا دائما النباتي مثل ناخذوه تنبعدو من الحيواني. في الحالات ديال الناس ما عندهمش فقر الدم تنحسوا انه 90% التغذيه مهمه، و10% ديال العلاج الخارجي تيعطينا نتائج مزيانه. اذا 90% تغذيتنا و10% هو العلاج الخارجي. وهكذا الناس خرجوا من كثير من التعفنات اللي كانت في الاذن، حتى داك السوسه وداك العيا وحتى داك لي بوردونمون، داك الطنين ديال الاذن. هذا اسلوب تيمشي في هذا الاتجاه اللي تيمكننا نعالجوا حتى داك المشكل ديال العصبي. الجهاز العصبي تيكون شويه تيسبب هذا النوع من الحالات، او المشكل ديال القنوات الدمويه تتكون ما نشطاش وتنحسوا العضو اضافه الى الجهاز العصبي بالاضافه الى الدوره الدمويه تنقدروا نشطوا الاذن والسمع تيتحسن بشكل كبير. ملي تنعالجوا هذا راه اوتوماتيكومون تنعالجوا الجيوب الانفيه تكون في هذه الجهه، او لا سينوزيت هنايا او هنايا، تنعالجوا بطريقه مبسطه بنفس الاسلوب. لا ساعات بخار اليازير ثم التغذيه الصحيه، هكذا يمكننا نغلبوا على كثير من المشاكل الصحيه بدون مشكل. حقا كان دي زوبسيون مساعدين، ثم بشويه قويله تتساعد. انت لاحظتي البخار اليازير تيساعد، انتم لاحظتيو النباتي 100% تيساعد. انتم لاحظتيو انه ملي تنستعملوا دي مساج نستعملوا بطريقه مبسطه. الخضر الخضراء هذا كله تيمشي في هذا الاتجاه ديال علاج الالتهابات. اذا لاحظتيو شوف الالتهابات كثيره هنا في النيف، في الحلقم، في المفاصل، كلها تيمكن لها تعالج. ولاحظنا راح خدمنا بواحد 50 وصفه تقريبا متنوعه وكلهم غاديين في نفس الاتجاه. ولكن الفرق بين علاج الالتهاب بالطريقه الكيماويه والعلاج الالتهاب بالطريقه الطبيعيه، حنا تنبنيو المفاصل، تنبنيو العضو المريض، تنريحوه، تنستدعو، نرجعوا له الحيويه ديالو. لاحظوا معايا، تنعالجوا الالتهاب وتنبنيو العضو المريض وتنخرج وتحسوا انه الراحه الى غوفيتاليزي تيعاود يقوم بالدور ديالو بشكل صحيح. بخلاف طريقه مع الاسف الاطباء خصهم ينتبهوا لها، هما تيبطروا العضو المريض وتعطيو الكيماويات حتى تيعيا، وهذه طريقه مقزمه وضعيفه وبركه منها، لان تتكون الحلول قويه
ومتميزه، تمكننا نخليو الحلول ضيقه اللي غير انسانيه، وهكذا الجسم ديال الانسان تيبقى ديال الانسان وكله وكامل دون نقصان، والحمد لله.